مره كنقسم مع الدراري الكره وعيني ديال البيسبول. خوتها انا غادي بالموطور غادي بالطريطيله كيبان لي الاخوان الجو ديال الشتا. اليوم غادي نصور معكم اليابان والاجواء في اليابان، فمرحبا ليتس جو نشوفوا القضيه كي غادي تكون. المغاربه لاعبين مع اليابان دايرين 3-1 بحال المغاربه مشاو 1-1. المغاربه فين ما مشاو العز غتنعس انا دير القيلوله وتفيق وتلاقى عاوتاني الحمر شاعل. خوتي العزاز صباح الخير وهاي غوزايماس، مرحبا بكم في فيديو جديد وفلوق جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم شي حاجه ديال اليابان، نوريكم الشارع ونمشيو واحد القضيه. الماتش كاين واحد الماتش اليوم غادي نمشيو انا والمغاربه وشي مغاربه هنا ساكنين في فوكا في هذه المدينه، عندنا الماتش. سو الى تحت لي الفرصه غادي نصور الاجواء كيفاش غادي يكون داكشي. يلاه وندير لهم غنزرب عليهم داكشي ديال ميسي. نوريكم هنا حداك كيفاش الديور في اليابان وكيفاش كيتبناو الديور في اليابان. انظروا الى هذا وانظروا الى المنازل ديور الاخوان. ها كيفاش البنيه التحتيه في اليابان كي دايره، كيفاش كلشي داكشي بحال داك دايرين الحساب ديال الثلج، وراه كاينين الديور تما العمارات بحال هذوك ديال الشيء ديال المغرب. وهنا الديور العاديين كيتبناو بهذا الشكل. كما كتلاحظوا ها فين ساكن الجبل، هاد الديكور كي داير كما كتشوفوا كما شفتوا داكشي ماضي وقاضي. وهذا هو الديكور في اليابان، هذه هي البنيه التحتيه في اليابان. وغادي نمشي برا نوريكم شي حوايج، نمشي برا ونشوفكم نوريكم شي حوايج كاع اللي كاين حدا هنا ونوريكم الديكور كيفاش. ما تزابيوش. السلام الخوت، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ هنيتون؟ كلشي بخير؟ دابا خرجنا للزنقه وغادي نشارك معكم شي حوايج شي ديكورات هنايا في اليابان. واحد التيران ديال البيسبول هو هذا كي داير. شوف كي داير هادشي عندهم لباقه شباقه قباقه. هو اخوان انا هنا كنجي كنلعب فيها كره، بين الكره مره كنقسم مع الدراري الكره وعيني ديال البيسبول ماشي ديال الكره. حنايا كنلعبوا فيه كره، هاد التيران اللي كنلعبوا فيه. شوف وهنا السكات ما كاينش بنادم بزاف كما كتشوفوا والو. كيفاش عايشين الناس، الخدمه الدار اخوتي. هادشي فيه صراحه القنط كيقنط بحال هادشي، بحال هاد الديكورات هادي. صراحه ما عجبتش عليا نسكن في هاد البلايص هادوك، عز عليا نسكن في المدينه ولا شي حاجه، ولا الا اش غادي دير لحنا الوقت هنايا. هاد الديكور هو هذا الديكور، هذه هي الطريق. شوفوا الجبل، انا كاين في واحد المنطقه جبليه، يعني منطقه جايه قريبه للجبل. وهادو شوف تبارك الله، شوف تبارك الله الجبل. شوفوا الجبل، شوف كاين الخير تبارك الله. كاين الربيع ماشي بحال المغرب والله. شوفوا كيما شوفوا هو هذا، شوف تبارك الله. شوف شحال ديال الربيع، كله ربيع. فينا هما الكسيف، فينا هو الكسيف. تبارك الله. الخوت الشتا علاش ديما الشتا كتشب. شوف الجو راه ديال الشتا. لندن عاصمة الضباب. اليابان الجو ديالها راه بحال وقيله ديما تتكون الاغلبيه كتكون الشتا وكتكون الضبابه. ويلا الاخوان نوريكم شي حوايج اخرين من بعد. تحياتي. واحد مول الحديده جاي هنا السيكتور، هو هذا السيكتور وهذا برا ديال السيكتور. ها هو شوفوا القضيه هنايا. واحد القضيه اللي لاحظت هنايا، ما كاينش داك البني العالي، كلشي داكشي صغير، كلشي داكشي ما كيفوتش 3 ايطاج. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. الموتور ديالي نمشي نجيب الموتور ديالي. هذا راك عاليه. انا راه ماشي انا غير حط الموتور حدا الدار يمشي يعيط على البوليس. دابا نحطو واحد 4 ساعه نتلاقى البوليس هنايا دغيا، والبوليس دغيا كيجيو. انا هز الطريطيره ديالي. خوتها انا غادي بالموتور غادي بالطريطيره غادي للمدينه. صراحه الاخوان قنت في ديك البلاصه شفتوها كي دايره خاويه ما فيها والو. قنط مع دابا اليوم كاين الاعصار، ما حبسوا الخدمه، كلشي قنط. صراحه قنت بزاف. غادي انا نمشي نفوج على راسي شويه، نمشي للمدينه
واحد البلاصه المدينه فيها السونتر ديال المدينه، فيها كلشي، فيها ريستورونات، فيها كلشي، فيها بنادم، فيها نمشي ندور نتفول على راسي على خوت تركيو. ما تنساوش الاخوان، ما تنساوش ديروا الى كتفرجوا في الفيديو ديروا الى عجبكم الفيديو ولا عجبكم هاد المسائل هادي ما تنساوش تشجعونا، ديروا لايك وسبسكرايب والاشتراك في القناه ودخلوا عندي الانستغرام. مرحبا بكم. في اليابان الاخوان، في اليابان الا لاحظتوا بحال هاد الشيء دابا، بحال هاد الطوموبيلات شفتيهم بحال هادي، شفتيهم كثار بزاف، راه جوجتو قدامها واحده اخرى جايه بحال ديكور بحال لاحظتوهم كثار بزاف في اليابان. علاش الاخوان؟ حيتاش الضريبه ديال هاد الطوموبيلات هادو، حيت كتصنعهم الدوله، الضريبه ديالهم رخيصه بزاف مقارنه مع دوك ديال برا، بحال ديال الحديد ديال الالمان تيغليو الضريبه بزاف، وهذا كيرخصوا. هذاك الشيء علاش الناس مفروض عليهم يشريو هاد الطوموبيلات، كيشريو هاد الشيء كيما شفتو بحال اغلبيه بحال الا قلتي في المغرب داسيا، بحال الا قلتي في المغرب داسيا رخيصه وكلشي كيستعملها وكلشي مزيان، الدوله كتصنع من المغرب. هذه هي طريق الاجواء في الطريق، هذه هي الطريق اليابانيه. هاد السقف شفتو كما كتشوفوا الاخوان، كاينه طريق لتحت وكاينه طريق الفوق. هاد الطريق اللي كتكون الفوق بحال هكا بهذا الديكور هذا هو طريق ديال شينكانسن، اسرع قطار في العالم شينكانسن. هذيك هي السكه ديالو، هذه هي السكه ديالو فاش كيدوز فيها. وهذه هي الطرقان ديال اليابان، هي هذه الهندسه ديالهم، هي هذه. ما كاينش الرومبان وداكشي، كاين غير ستوبات، كاين غير ستوبات الاخوان. هي كما تشوفوا تيبان لي الاخوان الجو ديال الشتا، شوف الديكور الجو ديال الشتا، الناس جايبين البضله، الناس جايبين البضله، جايبه البضله مع الشتا، كتعطيك الشتا دابا الجو ديال الشتا. هادشي اللي كاين الاخوان. ستوب هنايا، ستوب خصك تسنى 100 دقيقه، تسنى حتى تعيا. ستوب تيديروا فيه شي 2 دقائق ولا ما عرفت كاع شحال كيديروا هنا. غتنعس هنا دير القيلوله وتفيق وتلاقى عاوتاني الحمر شاعل. اي شوفوا مستر ماكس شوف اليابانيين وكاين العصا، ولكن مساك العصا ديال بصح العداء. الخدمه في اليابان بحال داخل شي حرب، بحال محارب مع الفيتنام، كاين يد يدير الليل من الصباح حتى العشيه. واش غادي دير؟ شوف اليابانيين هادشي اللي كاين الاخوات. وكما قلت لكم ما تنساوش الاخوان ديروا شي سبسكرايب واللايك، فرقوا لي اللايك وسبسكرايب. ها هو يلاه شفتوا شحال تسنينا. شوف الاخوت المغاربه لاعبين مع الجابون، دايرين 3-1 بحال المغاربه متولى واحد. المغاربه فين ما مشاو العز. اشوف هما المغاربه هما لاعبين مع الجابون. المغاربه لاعبين مع الجابون جايبين العزه. يلاه ضربوا الشبكه، ضربت لهم 4-0. والله الا ضربت ساموراي. الخوت هذه هي الدجاجه بكمونه، هي هذه علاش يقولوا الدجاجه بكمونه. عندها الطوموبيل، عندها الدار، عندها الفلوس، عندها كلشي، والو ما داير فيها والو. وانا كندير فيها كاسكيطه هكا ياك انت. هي الدجاجه بكمونه دوزو لك داماس. الروينه البلبلوها البلباله الله مرحبا. التيكيت دخلنا على التيكيت. اقسم بالله ما كنعرف والو، غادي غنحل فمي، ما كنعرف كاع ندير هادشي.